أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم لي وأنا أجزي به، وفي رواية أنا أجزى به. والسلام عليكم ورحمة الله.